بعد الراب شنو تحب تعمل؟ نرجع لربي سبحانه. ولا ما ترجعش تو؟ انا ساعة عمري ما ننسى كيفاش انت في ال coulisses في الخفاء غاديك قاعد تتمنى تحضر في البلاتو هذا نتاع. وتوا اللي تعرفك هذيك هي الدنيا. شنو شكوني ازين امراة في امور جديه؟ الاسم مباشره، تكلم تكلم. كريم. جبد عليه. والله انا مش زعلان، اصلا حيوان، لا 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 لا. عندي كارك تدخل ببهيمه لهنا. الحلقة الجاية انت موجود تدخل بيت. ما نستدعكش تفرج الكليب، معناها c'est bon ما تفرجش. انت ما صدعنيش، انا ما نشوفك جملة. عشت القرود انت مثلا. لا عاد انا نهار كامل مقابلك. شمت كي شفت بعيني لبنى في السماء تتعلق. اكرم، انا كي شفتك في عرسك قداش حسيت روحي مانيش انثى. ولف روحك بالكدا واكبس روحك خاطر ياسر محلول. اهلا بيك. مرحبا وسيم. ça va؟ خير منك. الحمد لله. عجبته من عند كريم وكي قلت لك معناتها ما يعجبكش فوزي، قال له شلاغمك فوق عينيك تو حلوة هذه شلاغمك فوق عينيك. خويا خويا اسمع، ما عادش تشلغم عليا انا مالا. يا بيا حاجة مش لازم تحكي. والله انا مش زعلان، اصلا حيوان. بالله اي حاجة تعملها المراة يعملها الراجل تنجم تعملها المراة. bien sûr تعملها المراة. اي واحدة منهم تعملها المراة. هاي هاي عيط. هاي خوله، قوم خوله. اعمل هكا 10 بنيات قويين. لا كيك خوله طبعا. كيف راسك بنية؟ لحظه، باش نعمل لك حاجة واعمل لها. سيبك منهم يا علولو، ده انت امير وطيوب وفنان. يا انت ما تقعد. انت بطلة العالم في الوفا والهزان. مثلا يعقوب مثلا شاري صباط جديد مثلا، نقول لك صحة يعقوب والله حلو، يقول لي عايشك عايش خويا، فهمتني؟ احنا نساء تبدا واحدة شاريه لا. والله انا مش زعلان، اصلا حيوان. المخرج المسؤولية المخرج، المشكلة في السيناريو. انت خايف منه خاطر باش ترجع تخدم معاه. لا ما نخاف من حد. باهي احنا هكا. انت توا تتفكر ما نجمش نجاوبك عليه، انت ضامر خويا تنجم يتعدي لك كلامك في الراديو، انا جالك كلامي ما يتعديش في الراديو، انا تنقول كلمة نصبح نبحث مش احنا هكا وصلنا déjà لاخر ميديا ماكس. انت حتى ما تكلمش تبحث. يبارك فيك عاش خويا، هاي هاي عاش خويا، ان شاء الله كيما الراب ياك هاو عاد تسايب تيوم.